غدا نتواجد مع السيد عبد المجيد العميد السابق في الشرطة، اللي صباح اليوم عنده واحد الاهتمام خاص بواحد النوع ديال الحيوان وهو القط، حتى الكلب واقيلا كنظن السي عبد المجيد ياك. قل سي عبد المجيد كيفاش جا هذا الاهتمام هذا؟ وأولا ما قبل شيء إلى من باب العبقرية. هو الله سبحانه وتعالى يقول ارحموا في الأرض يرحمكم في السماء. طبعا. وثانيا أنه لم يخلقوا شيئا في الأرض عبثا، معناه أن يعني هذه المخلوقات هو خلقها خالق فعلا. وليس مصنوعة في معامل. هي القط هو مخلوق يخلق توازنات في الأرض. أولا لأنه ولو بغينا نقولوا ما بين قوسين ما للقط هو من الفرق من عداوة وما لها. ليس لهم مشكل، ليس لهم نزاع أرضي، ليس لهم أعداء. هذه تسمى العداوة الطبيعية فطرية، أن الفار اللي يتخلق والقط اللي يتخلق، لأن هادو نوع من توازنات. لأن القط الدور ديالو هو الشرطي ضد الفار، لو بغينا نقولوا بالطبيعة بالتوازن، والفار مدير. والله خلق القط هو ديك الشرطي اللي هو تيقتل ديك المجرم اللي هو يعني خبيث، لأنه هو يعني مدير الإنسان. يعني خلقوه مباشرة وفطريا. يعني عندنا القط لما تيشوف الفار تيشوف انه هو ذاك المجرم، وكذلك الفار ملي تيشوف القط تعرف بانه هو الشرطي. اذا هذه العداوه هي خلق الله سبحانه وتعالى فطريا، لان ما عندهم حتى نزاع، لا نزاع قضائي ولا نزاع كذا. ولما هذه العداوه هذه عداوه فطريا. اذا هنا نقولوا على ان القط هو تخلق يعني ضروري ماشي عبثا، ولكن عنده دور في الحياة. في هذه الحياة طبعا. كيفاش جا الاهتمام ديالك السي عبد المجيد بهذا النوع ديال الحيوانات؟ وكيفاش بدات العلاقة ديالك معاه؟ العلاقة بدات ملي كنت عندي 8 سنين. يعني كان مواليا وكنت نربي القطوط ديال ولدو، وكانوا باش نعرفهم على انهم يعني اليفين، وعلى انهم ما يمكنوش يسمحوا مولاهم. واحد النهار الوالد جمع واحد قطة هي والولاد وداهم، ما جا يرجع للدار حتى لقاهم في وسط الدار، يعني واحد المسافة ديال 6 كيلومتر. هنا عرفت بأن القطوط ما عمرهم تينساو اللي رباهم. هنا الفكرة أنني هاد الناس الحيوانات أليفين، مع أنهم ما يغدروكش، وعلى أنه تيبقاو معاك طول الحياة، وعلى أنهم تيحسوا بالحنان. القط هو أنيس بطبيعة الحال، هو نظيف. اللي تيتطلب هو أنه خصك ملي يكون صغير كيفاش تعودو باش يتربى فين يعمل المسائل ديالو. هو المسائل ديالو هو راه تعرف حتى القطوط تنشوفهم يعني في الخلاء، لأنه تيحفر تيدير المسائل ديالو تيغطي، بينما هو البشر بعض الأحيان كاع ما تيغطي. وهذا دليل على أنه جد النظافة وجد لأنه تيحافظ على البيئة. لا بغينا نقولوا أنا يعني أنه هو ما خرجش البيئة، ولكن في نفس الوقت عنده فطريا ما خصوش ديك الحاجات واخا يعني في الأرضية ملطخة. إذا رجعوا الاهتمام ديالك المادة اللي هي العرق ديالو اللي في اللسان، هي مادة فيها ازدواجيا، وهي لحد الساعة ربما باقا ما دخلتش في إطار التحاليل. بعض اللابوراتوارات اللي هما ربما على الصعيد الدولي أو على الصعيد ديال الفيترينير باش يكتشفوا هاد المادة علاش تحتوي على جوج مواد: ان انتيبيوتيك، 3 المواد: ان انتيبيوتيك، ان انتيسيبتيك، او ميم طون انتي بارازيتير. ان هذيك المادة اللي تيغسل بها هو عطاها الله
لان ما كاينش الماء، هو ما تحتاجش الماء، هو الماء تحتاجه في العطش، تعطش تحتاج الماء. هذيك الماده اللي تغسل بها راه ماده مطهره ديزانفيكتون، ماشي باش يحيد الوسخ. معناه انه باللسان ديالو تيريق تيمسح القط، يعني تيمسح جميع الاطراف ديالو جزءا جزءا، ما تنسى حتى شي واحد الا تبعنا. يعني من البدايه ما تيكون القط باغي يطهر راسو، راه حتى الظفر ديالو تيدير يدو يبقى تحت رجلو تيفوتو ويدو. حاجه وحده اللي هي تيبغي القط باش تكون عنده عزيز الا كنتي مربيه، واحد الحاجه ما توصلهاش هي فوق راسو، قد تحفلو فوق هاد البلاصه ما تقدرش توصلها. خصك الا بديت دير له هذا تولي انت بالنسبه ليه انسان فهمتيه. نقطه ضعف، انا بغيت تقول نقطه ضعف بالنسبه لي، تيقول هذا الانسان اذا وصل للبلاصه اللي انا ما قدرتش نوصلها. القط يعني الا بغيتي يحس بواحد الحنان، هو ان دير له لمسات على عنقه من الفوق، تيحس عنقه هذا لمسات خفيفه، تيحس بانه هذاك الانسان يعني راه لطيف وكذا وكذا. القط اقوى بعض اللحظات، تتقوى بعض اللحظات لما تيشوف الخطر، لانه تيتقوص، لانه عنده قوه في الجهاز العصبي والظهر ديالو. لان القط في الحاله الطوارئ لاحظ تتحول الى انعواج والى تربص والى قوه تيجمعها في واحد القنت بما يسمى لا كونسونطراسيون دو فورس. هاد لا كونسونطراسيون دو فورس تجعل لي القوه ديالو مضروبه على 100. اييه، يقدر يغلب كلب رغم الحجم الصغير ديالو. ملتيبليكاسيون. والدليل على انه بيك بوس خدا من الخط، يعني الخطه اللي يخدم بها بيك بوس يخدم بها خداها من القط، من الخط، وهذه معروفه. والطريقه ديال الاستعداد للمواجهه. القط يمكن يغلب الكلب كما بغا يكون نوعه، لان القط ذكي. اول معركه تضرب الكلب تضربه ويحيدو تيعورو، هذه الاولى المخالب ديالو، لان القط ذكي ولا المعركه ديالو تيعمل الخصم ديالو هو الكلب. سي عم مجيد، باش ما نبقاوش كنشوفوا غير المواصفات القط كيفاش الاهتمام ديالك انت من الناحيه ديال الماكل ديالو، كيفاش العنايه ديالك بالقط، كيفاش كتكون العنايه ديالك بالقط؟ دابا انت قلت لي عندك واحد القط من اصل روسي، ياك سي عم؟ انا عندي القط جابوا لي الولد ديالي عند واحد السيده كانت جابت قطه عليا من سويسرا ولدات هنا، هو خدا واحد منه كله بيض، ما عنده 5 ايام. يعني المراه ديالي هي اللي تكلفات بيه تترضعو، مع ما كملش الرضاعه مع عمو تترضعو، يعني ولف عليها، بدا تيحس بها بحال ان امه. مع المده يعني حنا فينا تعطيو العنايه، نلوج فيها الفرماج فيها الحليب، اللي وصل لواحد السن اللي هو خصو ياكل، تعطيوه ماكله صحيه لاطاط، دير الفرنك تديرلو ديك الساعه السن ديالو في الميراج حد صغير، دير له 5 ايام 6 ايام. ولكن ملي كبر يعني بدينا نعطيولو ديك اللي هما مجفف، ماكله مجففه. علاش؟ باش كرجو ما تبقاش طايح، ما تبقاش ساليه. انما هاد الماكله هادي خصها لا يكون تحط الماء، لان هي تتعطش، الا ما حطش الماء تعطش. هاد الماكله فيها مكونات صحيه تتصنع. إلا سمحتي سي عبد المجيد، واش كدوزو عند الفيتيرينير مثلا البيطري كيعطيكم نصائح ديال التعاون معاه، ديال البطاقه بالتصويره ديالو، الزاد والتلقيحات اللي تياخذ، وبعض الادويه
الكميات اللي تبع مرات نخلطهم، الحلوش اللي يكونوا بكرشهم مرات 3 شهور، وبعض المواد اللي بعض مرات الحين الآخر تنغسلو بهم لي زونتيسيبتيك خاصين ضد الكراد ضد لي بو تنعملوهم لهم بريفونسيون. الناحية الوقائية هما طبعا. فيش، ولكن الناحية الوقائية على أنه بالاسم ديالو عنده الاسم ديالو، يعني كان بحال بطاقة التعريف ديالو. لا كارت ديدونتيتي ديالو. عنده واحد الشبكة خاصة اللي بغينا نصابرو بها، واللي تيخرج للخارج إلا ما كانش عندك ديك البطاقة الصحية ما يخليكش. ثانيا على سبق لك سابارتي ديتيه معك؟ سبق لك سابارتي وديتي مع القط ديالك؟ اسبانيا ديتو معايا الروح ديالي العام اللي فات. هذا بالنسبه للقط. عمرك درتي تجربه ديال تربيه شي كلب ولا شي حاجه من هاد اييه انا كيفاش؟ انا سويسري تا هو. اييه. غير دابا تقول لي شنو هو الفرق ما بين الكلب والقط؟ هو الفرق ما بين الكلب التربيه ديالهم المعامله ديالهم هما بجوج يطلبوا الحنان. يعني هما خصهم اللي غادي يقبلوهم لابد ما يحسوا ان اللي تيربيهم اللي معاهم في الدار انهم يحسوا انهم شي واحد اللي تيعتب عليهم، ماشي قاسي، يكون اليف. مادام اليف خص تكون اليف، ولكن بطريقه تأديبيه. هو دابا الكلب اللي تيكون في الاول باقي يتطور النمو تيرتكب بعض الاخطاء. بالنسبه للقط ولا بالنسبه للكلب؟ باش تعاقبوا بالجورنال الكلب تضربوا بالجورنال، حيت الجورنال ما تيقصعش. هذاك الجورنال من بعد ملي تهز الجورنال تيخاف، ولكن مره واحده تضربه. الا مشى مثلا بال بشي بلاصه ماشي تنليه ولا كذا ولا كذا، لان القط عنده مكان خاص ديالو. الكلبه الا كانت الجرده تدخل الجرده، الا ما كانش الجرده خصك لابد ما تخرجها الصباح، تخرج دير شي دوره تاكل وكذا وكذا وكذا. الكلبه ديال فيها انواع. الكلبه ديال الدار هما لي كانيش يعيشوا مع الناس صغيورين، هما فيهم انواع لي كانيش. انا ما كانش عندي كانيش، كان عندي واحد النوع سويسري قليل في المغرب للاسف. يعني انا ملي كنت نعس تيجيبو البيستا ديالي وبقى ناعس حاضيه حتى نبيع. حارس امين مخلص. ما عمري شفت انا نوع، ما كاينش. حتى المراه ديالي كانت تبغي تقلب لي انايا الحوايج ديالك ولا شي حاجه، الحوايج ديالي تيغوت عليها، ما كانت تحملو. معناه حارس من النوع. ثانيا على انه ملي تيكون قاعد تيبقى قاعد حدايا وتيشوف الجوانب ديالي كانه بحال الكاميرا. ما كاينش اللي دابا سي عبد المجيد بالنسبه الغريب على انه يتعلم يحرز السقطه ديال الباب، لانه هو مخلي انا كنحل. اذا سمحتي، بالنسبه للكلب هو الحارس الامين او المخلص من الشخص اللي كيربيه. هذه فيدال مخلص. بلوس كو لا فام. لا اون لو دي اون دي. اي ولكن دابا هذا بالنسبه للكلب اللي كيقدم من مولاه. شنو القط اللي كيقدم من مولاه مقابل التربيه ديالو والماكل ديالو والعنايه به والحنان اللي كيعطيه؟ شنو كيقدم القط من مولاه؟ القط كيقدم من مولاه ديك الجمال ديالو اللي علاه، لانه هو بحال ديكور، ولكن ديكور طبيعي حي. اللي كان تحفه، هو تحفه حيه. يعني لا كان يعني معرف فيه وهذا وهذا. ثانيا هو تيبغي يلعب، اذا تعرف كيفاش تلعب معاه. تيبغي حاجه مكوره، شي حاجه مثلا كره الصوبات بحال تنقص عليها، ديرو شي خويد بقى تابعو. الا عندك شي دراري صغار، هو تعرف الدراري الصغار من الكبير، هو تيفرق ما بين الصغير والكبير. الصغير ما تيخرج لا الطبارو ولا ديك. هو خصو يخرج الطبارو بالخطر، ما عمرو تيخرج الطبارو. هو ملي تيخرج الطبارو عارف بان راه كاين شي حاجه بالخطر وتنتقم. الا مشيتي انت مولاه وضربتي بدون هذا مبرر، تيدوز واحد صاحبي يضربك رجليك. ماشي يعني تيضربك رجليك ويعلق، ماشي معناتها تيأذيك، يعني تيبعث خصو يديك نكتفيو بهذا. هو منتقم.
غنكتفيو بهذا الشيء هذا السي عبد المجيد، وفي الحلقه اخرى ان شاء الله نديروا